السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد مساحة المستطيل ABCD. معنا هنا مستطيل كما نرى أمامنا، وموجود في الداخل هنا 4 مربعات. معلوم مساحة كل مربع منهم 4 سنتيمتر مربع. وطبعا هنا لما الشكل ده اتقسم، هنا الضلع سي دي إلى منطقتين متساويتين. هنا الجزء الأعلى هنا بيساوي الجزء الأسفل هنا، ونفس الشيء الاي بي هنا اتقسم نفس الشيء. فالمطلوب إيجاد مساحة هذا المستطيل كاملا. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر لابد لنا من وضع الأحرف. هنا النقطة هنا M والنقطة هنا K، وهنبتدي إن احنا نصل هنا الام بالكي مباشرة. نجد ان الشكل في الداخل كان فيه موجود هو باربع مربعات، لكن ايضا على شكل مستطيل. لو جينا كان نلاحظ هنا كده شكل برضو مستطيل جميل. فاصبح طبعا، ولان طبعا كل واحد كان فيه مربع، فالزاوية دي زاوية قايمة، والزاوية دي ايضا زاوية قائمة موجودة معانا. وطبعا اي رأس بيكون لانه ده مربع في الداخل. فأصبح الشكل عبارة عن جزئين أو مثلثين متطابقين تماما. يعني الجزء ده هنا مماثل له الجزء اللي أسفله. لو جينا إن احنا ناخد أو نركز نسلط الضوء بتاعنا عند مين، هنا هحدد باللون الأخضر هذا المستطيل. ده مستطيل أيضا، تمام. فبالتالي أنا هاخده هنا على جنب. المستطيل اللي موجود معانا ده المستطيل اسمه إيه؟ المستطيل اسمه هنا نسمي الأحرف كما في الرسم بالظبط. هنا B وهنا M وهنا الكي وهنا هنا الاف وهنا السي. جميل جدا زي ما احنا شايفين امامنا هنا على الرسمة تماما. طيب هتلاحظ حاجة هنا، ان انت عندك في الداخل هنا في مثلث، تمام. الجزء ده هنا اتقسم لنصين، هنا متماثلين تماما لان في خط اللون الاحمر بينهم اللي هو اف ام، فقسموا جزئين متماثلين. يعني لو رمزنا ده A وده A، تمام. طب نفس الشيء للجزء الثاني ده، هنا اتقسم لجزئين ايضا، يبقى هنا B وهنا B، اتنين قد بعض تماما. لو جينا ان احنا نركز على المثلث اللي انا محدده بالاطار الاصفر ده MFK، جميل. هتلاحظ حاجة ان جواه A وB. طب والباقي الاجزاء A وB، تمام. يعني اذا مساحة المثلث ده بيساوي نص مساحة مين؟ مساحة المستطيل اللي معانا. يبقى هنا ممكن ان احنا نقول الكلام ده ان A اللي هي مساحة ام اف كي اللي هو مثلث بيساوي نصف مساحة مستطيل ام بي سي كي. فبالتالي هنا ان مساحة المستطيل المطلوب اللي هو معانا اسمه المستطيل كاملا A B C D، دي بتساوي 2 من مساحة ترمز للمساحة، لمساحة N M C كي. N M C كي بتساوي الاتنين مضروبة في طب هتقول المساحة الجزء ده عبارة عن ما هو أصلا عاطلنا في المعطيات مساحات 4 و4 و4 و4. لما تيجي نجمعهم كلهم 16، يعني 2 نضربها في كام؟ الاتنين هنضربها في ال16، يعني بتساوي 32 وحدة مربعة، أو لو أنت شغال بالسنتيمتر يبقى سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.